تدرين كلش انصدمت بموتة رنا. أنا بيومها يمكن بال10 مرات دقيت لها بس ما ردت علي. عبالك قلبي كان حاس، بس أبد ما توقعت تموت. عاشت هادئة وماتت هادئة. الله يرحمها. الله يرحمها. تعرفين أني دا أقلب البارحة بالتليفون وش طلع لي؟ شوفي، تذكرين هاي الصورة؟ والله ماكو أطيب من قلبها، بعمرها ما سوت شي يضوجني. تدرين؟ ربينا سوا، كانت تروح بيت أمير لحد ما عاشت عندهم، بعدين فتنا للجامعة. حبيبتي الله يرحمها، والله كانت أيام حلوة، كنا مرتاحين، نتشاوف هواية، هسه كل شي تغير، كل واحد التهى بشي. الحمد لله على كل حال. باعي هاي الصور أصلاً عندي منها هواية، هيثم دازلي. يلا ما دام اليوم خلصنا امتحانات، أنا قررت أسوي لكم مفاجأة. يا ستار. خلاص لعد عوفوا حياة، نستثني حياة وأعزمكم. ما يخالف حبيبتي، ظلي هنا، ديري بالك على الجامعة. هيك أحسن لك؟ وين رايحة؟ تعال يا مدام شقة وياك. شنو فلافل؟ ما يسوي فلافل، مخلمة وحتى باذنجان. خلاص لعد، خلاص انحلت عيني. شلون؟ اليوم العزيمة عليك. من فلوسك اليوم غير؟ يلا شيلوا غراضكم، لا تنسون شيء. يلا. لحظة، نسيت الكاميرا أستاذ، انتظروني مو تروحون. شنو بحث بعدين؟ بسرعة بسرعة جوعان. دقيقة دودو. يا ريت ترجع هذيك الأيام، مش قد كنا مرتاحين. هسه كل واحد مشاكله شكل.